How do you say "I'm back" in Arabic? عسلامة، اليوم رجعت لتونس. To Tunisia عسلامة، again. اليوم رجعت رجعت تونس. لتونس. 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 Okay. عسلامة. عسلامة. اليوم اليوم رجعت رجعت لتونس. لتونس. This is a good behind the scene, by the way. Okay, yeah. I think I'm gonna use this. عسلامة، عسلامة. عسلامة، اليوم رجعت تونس. I'm back. I want to say thank you so much for the love and response from the last video. It really is a lot and very kind of you all. Just to let you know, Maddie and I, this summer, we're going to make a lot of videos. So stay tuned and see what we get up to. Bonjour احباب المهدان في كل مكان، نحن توا في مطار تونس كارتاج على خاطر صوفي وصلت. بعد الفيديوهات اللي شفتوهم، صوفي سافرت ورجعت باش تعدي الصيف في تونس وباش تزيد تجيب اصحابها واحبابها الكل. صوفي كانت تسلم عليكم وتشكر فيكم كيفاش تفاعلتم مع الفيديو نتاع المرسى وفتحيه الجمل وكيفاش تكلمت بالتونسي وكل شيء. Donc قلت لكم استناو باش نعملوا لكم برشا فيديوهات. Peace. ال partie نتاع الفيديو هذا ما كناش باش نعملوها. عندي 3 ايام التالي جيت لهنا، احنا توا بالتحديد في سكره في شطرانة. جينا باش نشوفوا دار، bon مش دار، دوبلكس نتاع واحده صديقتنا انا وصوفي اللي هي باش تشريها. Donc هي مواطنين بالخارج، احنا مواطنين بالداخل، ربي مع الزوالي. المهم البلاصه مزيانه على الاخر et surtout ال duplex مزيانه والحومه كل شيء مزيان. عملت لكم full review. نحن توا جات باش تشوفها صوفي، mais انا already صورت لكم full review. هذوما فما ستة دوبلكس، باعوا منهم اربعه وقعدوا زوز. قلت خليني نشاركهم مع احباب المهدان واي حد مهتم باش نحط لكم ال contact من المنتج المستهلك direct صديقنا المجدان. اعلان ببلاش، normalement تعطينا دار بلاش. وصلنا احباب المهدان، هذا هو duplex my house. برجوليه حومه طياره على الاخر، نظيفه et surtout اهم حاجه كونه الدوبلكس هذايا تحته كل شيء، كل ما تحتاجه. معناها عندك البنكه، Western Union، MoneyGram، عندك coffee shop، عندك pharmacie، عندك restaurant ات، كل شيء، كل شيء تحتك. والحومه مزيانه بالكدا. نعمل لكم review كامل اليوم. ندخلوا توا نوريكم الدوبلكس من داخل. كي نحبوا ندخلوا عندنا الباب هذايا، هذايا l'entrée الاول. Sinon ندخلوا من هنا اللي هو الجراج وفما جنينه وتنجم تخلي كرهبتك هنا، والا تنجم تهبط لل sous-sol وتحط كرهبتك لوطا parking، جاوك باهي على الاخر، امورك طيبه. والا ندخلوا من هنا. Donc عندك المفتاح هذايا، تحط ال badge، تعطيها ضربه، la porte est ouverte وتدخل على روح. Donc كيما تشوفوا هذايا l'entrée، جاوك باهي، شويه اشجار وخضار ورخام و spot ات ودنيا. وعندك لهنا فما l'ascenseur، الناس اللي يسكنوا الفوق يطلعوا من هنا. بالنسبه لنا احنا في الدوبلكس اللي باش تركشوا فيه، تعاود مره اخرى. La porte est ouverte. Sécurité لا بلا. تدخل تلقى الركش هذه هي برجوليه يا شباب، حلوه سليم، حلوه برجوليه هذيا. Donc كي تدخل تلقى البلاصه هذيا، donc نجم نصورك هي تحطها ولا تقعد quand même تبعتك. البلاصه هذيا حلوه على الاخر مشرها والدار هذيا، وهذايا الدوبلكس نتاعنا. مرحبا بكم احباب المهدان في الدوبلكس. The house is nice. It's airy. You have the main living space here, straight up the stairs to the bedroom. There's a nice feature here. You have a double feature wall, so there's a fire that lights both sides, for both rooms. It's two salons, walk-in bathroom with separate wash basin, leading straight to the kitchen. It's light. Yes, it's nice. It flows well into the corner, and everything is easily accessible. And there's plenty of light coming down, so you don't ever feel, the space always feels bigger. Good. كيما تشوفوا، دوب ما تدخلوا باش تلقاو ال living room هذايا، غرفة المعيشة خويا بالوهره. كيما تشوفوا فيها هذايا، كيما تشوفوا فيها تتسمى semi-furnished، معناها نصف مفروش، معناها وقت اللي تدخل لها باش تلقى فما الصاله، باش تلقى الطاوله، ال nappe، تلقى فروشات، زربيه، فازات، يعني اللي تستحقهم، اللي تنجم معناها تمشي امورك وجوك احلى جو. هذه بلاصة التلفزه، محلاها الالوان، برجولية matching على الاخر، راقيه، جوها احلى جو. هنا فما cheminée اللي هي تمشي، معناها كي تبدا راكش انت غاديك وتتفرج في التلفزه، اجواء رومانسية بالقدا. وهي بيدها في نفس الوقت نلقاوها لهنا، معناها كي تجي من الجهة هذيا تلقى sliding door هذا اللي تحل هكا وتلقى غرفة المعيشة رقم 2. تدخل تلقى زاده فما لهنا الصاله، فما الطاوله، فما الزربيه، الالوان، ال LED، سبوتات، الثريا، الاجواء هذيك الكل بالوهره. مرة اخرى لهنا نلقاو ال cheminée اللي هي على ال deux faces، معناها مغادي ومن هنا. وكي نخرجوا من هنا نلقاو فما ال vasque هذايا والمرايه والالوان والجو، ونلقاو فما التواليت هنا encastrée، ونلقاو الدوش. ونخرجوا من هنا ونليموا على اليسار نلقاو الكوجينه. الحاجة الباهيه كي تدخل، هذوما الاضواء ال LED يشعلوا وقت اللي انت تدخل وحدهم. كوجينه بالوهره مزيانه على الاخر، عندك كل شيء، فما الغاز، microwave وال four، وهذيا البلاصة نتاع الفريجيدير اي كواس عرفتك ابو زوز glace هذاك بقتوا لهنا وجاوك باهي. وفما ذايا apparemment المنشر واسع شوية زاده، ممكن ماكينة صابون، حكايات، فازات، c'est bon، يعني واسع وجو باهي. وتوا نمشي وفما بلاصة شبيبة بالولايه هذه اللي انا متحمس لها باش نركشوا فيها. وهنا خويا عندنا ال porte-fenêtre والباب، عندك واحد sliding door تدزو هكايا وتلقى روحك خويا في الجنينه، معناها تنجم انت تطلع store هذايا وتخلي خويا ضو ربي وانت مبنك شيخ عامل جو. هو فما الباب، معناها نجموا نحن نخرجوا من هنا، اما المهدين je préfère نخرج من هنا خاطر هذايا خويا الجنينة والنسمه والاجواء، باش نحطوا طاولة لهنا ونعملوا عشاء ونركشوا ونعملوا سهريه هنا تحفونه. donc نسكروا store حبيب المهدان. على فكرة الكلهم بال alarme، les stores الكل بال alarme، جوهم باهي على الاخر. وعندك الوحيد هذايا رزين وخشين، معناك تعمل هكايا ينقطع البث، ما عادش فما حس بالرسمي، وهاوكا ال alarme غاديكا. وفما فازات اخرين تاع تكنولوجيا، دار هذيا full option. شفت مثلا انت من هنا هذاك ال alarme، وعندك من هنا تشوف خويا شكون جاي، معناها يتلبد لك كرهبتك لاباس كذا، وتنجم تكلمهم انت، معناها يجي فرخ يبدا متكي غادي برا، تعطيه وحيده من هنا امورك طيب. تنجم تحل الجهة الاخرى، شكون هذا؟ ما نعرفوش، ماناش باش نحل، سبحان الله، فهمتني؟ وعندك هنا فما شكون يحب يخلي لك message، تخيل معناها يجي ما يبقاش يخلي لك vocal على الدار. وفما برشا options وتعطيها انت لهنا ضربه setting وتكونكتي تليفونك، تبدا انت تتحكم في الدار الكل بالتليفون. معناها تخيل انت تبدا دراوين ويجيك شكون، تقول واي لحظة باش نحلك الباب، ادخل جوك باهي، انا باش نسكر، طفي الضوء. فما برشا حاجات، حاسيلو full option هذايا. donc تو خلينا نطلعوا الفوق وضرب لي صاحبي على كالدروج. رقي برجولية راقي. شوفك الفاست هذوكم، les plantes وك الحجر وك الضوء. تعرف كي تبدا طافيه، اتو نوريكم من بعد في الليل كيفاش، وقت اللي تبدا البلاصة هذيا طافية الكل وفما هكا فاستين وفازه يشعلوا مع ال cheminée ومع ذيك، برجولية تعطي برشا ريق. donc خلينا نطلعوا توا نوريكم الغرف الفوق. وكي نطلعوا لهنا خويا يقابلونا زوز الغرف هذم. شو salle de bain محلاه، باش ندخل دوش تو يظهر. وفما البيت هذايا، donc خلينا ندخلوا لل master room هذايا. كيما تشوفوا فيها les tables de nuit موجودين، وفما ذي يقولوا لها التسريحه، تو عرفت اسمها بحتى لغة اخرى. فما المراية وفما الفرش وفما كالعادة store يطلع وتشوف vue مزيانه، تو نحلوه. وكي تحل خويا تشوف المنظر هذايا، هذوما جيراني، السلام عليكم. وهنا جنينه، من هنا تنجم تشوف زاد جنينة اللي هي الجراج هذاك اللي قلت لكم عليه من الاول. يعني تنجم انت تدخل الكرهبه من هنا كما تنجم تدخل direct من الباب هذا، يعني عندك معناها 3 options. شيخ روح هكا الكاميرا زاد ما غاديك امورك في الاجبان، الدوش والتواليت، وفما زاد ال dressing. شوف معناها عبارة couloir كامل dressing، حوايجك الكل تحطهم جوك باهي. ولهنا عندنا اعزكم الله الحمام والدوش. donc معناها اللي باش يكونوا موجودين في البيت هذيا ما يستحقوا حتى شيء، ساي جوهم باهي، كل شيء عندهم هنا. معناها بلغه اخرى بالنسبة للبيت هذايا، معناها هذايا بيت الام والبوت نجم تكون اللي تكون فيها privacy كبيرة على الاخر، ال dressing، الدوش والتواليت، وفيها سيشوار وفيها الدنيا الكل، معناها جوك باهي ما تستحق حتى شيء. والبيوت الاخرين وقت اللي نخرجوا من هنا، معناها بلغه اوضح هذيك البيت معناها ال private، وذوما بيوت الصغار، فما البيت هذه وفما البيت هذايا. وفما ال salle de bain نتاعهم هما، معناها هما عندهم salle de bain نتاعهم، يعيشوا الحياه، والام والبو والا les parents يكونوا جوهم باهي، privé، حياتهم، عندهم امورهم ودنيتهم، الكل شيء لداخل. كي تدخل تشوف، ياسر مزيانه salle de bain هذيا وياسر راقيه، شخت عليها انا. انظر لها كيفاش حلينا نحن الضوء، mais حتى كي تبدا طافية تبدا موهره على الاخر. هاي ياسر طفي الضوء، شوف ما بنا، intime intime بالقدا. donc هذايا البيت الاخرى نتاع الصغار اللي باش يكون ال vue نتاعها زاده على الجنينة لوطا، وفما كالعادة ال dressing موجود. خرجنا donc من البيت هذايا، اللي بين البيت هذه والبيت هذه فما ال salle de bain نتاع الصغار. كي ندخلوا لهذايا باش نلقاوها تقريبا نفس الجو، نفس spotات، الاجواء، الاضواء مزيانه على الاخر، climatiseur، كل شيء منظم، وفما dressing من هنا. اما فما خويا القعدة هذيا شباب، هذه نتاع واحد عازب. وزر كيفاش تجي تلقى عندك البركون وعندك ال vue الجميل هذايا، هايلة برجوليه، تفرج، سلعه كاليفورنيا. Duplex, c'est un S+4 avec deux niveaux, rez-de-chaussée au premier étage. Au niveau rez-de-chaussée, عندك salon, séjour, cuisine و salle d'invités. فوق في ال premier étage عندك deux chambres à coucher pour enfants, salle de bain commune وعندك suite parents avec salle d'eau, double dressing. Les options اللي موجودين الكل حطيناهم معناتها pratiquement. عندك caméra de surveillance privée, système d'alarme privé, concierge 24 heures، كل شيء مسكر، كل شيء sécurisé، منظمة الدنيا. عندك système d'alarme تجيريه، تمانيبيوليه من تليفونك à distance, double vitrage, les volets roulants injectés avec détecteur de mouvement نتاع ال système d'alarme، كل شيء sécurisé pratiquement، كل شيء معناتها المرافق الكل موجودين، معناتها les salons de thé, deux restaurants, Carrefour Express, ال boucherie, ال boulangerie, l'université, ال pharmacie، البنك، parapharmacie، centre d'esthétique، pratiquement كل شيء موجود. معناتها المطار بحذانا، جارنا المطار. بالنسبة للعباد اللي تحب تجي تشوف الجوبلكس هذايا، كيفاش ينجموا يتواصلوا معاه؟ وين ينجموا يلقاو؟ ووقتاش ينجموا يجيو؟ ينجموا يجيو à tout moment، juste يعملوا téléphone، مرحبا بهم، que ce soit لقاوني انا في résidence، sinon يلقاو ال concierge عنده المفتاح à tout moment، من الاثنين للحد حتى لل7 8 نتاع العشيه، fin de journée. معناتها تو النهار طويل، معناتها ما sans problème بالنسبة للوقت، يجيو ويتفرجوا ويشوفوا وياخذوا راحتهم ويشوفوا ال produit بالباهي، ومرحبا بالناس الكل في تونس وخارج تونس. واحباب المهدان؟ احباب المهدان نعملوا لهم geste spécial. مرحبا بالناس الكل ومرحبا باحباب المهدان، الى اللقاء.